هسه من نعصي الله يقدر يصنع لنا مخلوق راسه فد 50 متر وايده فد 300 متر ورجله فد مدري شنو كبير، يطب علينا يكفخنا يبيدنا ابادة، صح؟ ما يعذبنا هيك، شو يسوي؟ يودينا فيروس صغيرون ما ينشاف. يابا هذا كورونا وين اهله؟ شنو ما ينشاف. قهر عباده بمن هاي الاشياء الخفيفة حتى لا شنو؟ لا العبد يتكون بمن يذله؟ يذله بمرض خفيف، يذله بألم، يقهره، شو يسوي له؟ يسلب منه النوم، هاي هي، خلي ما ينام، يتخبل، لو يودي له رؤية تزعجه، هاي شوف خفايف وما متحمل الإنسان، يريد يتحمل شنو؟ يحارب الله يريد. هو بشنو؟ بالخفايف ما متحمل ويريد يحارب الله، هيك يقهره برؤية، يقهره يودي له واحد يشلع قلبه. شايف بعض الناس في اماكن عندهم مثلا هيك كبيرة ومتعبين الناس، تعب الناس، هذا مأذي له فد 20 30 واحد شالع قلبهم، الله يشلع قلبه ببيته، يخلي له فد وحده تشلع قلبه، وهذا حاير برا مسوي كاسره كاسره كاسر رجله، عايف يلا بيك حظ دبره، باوع يعصي يعصي يعصي، الله يقدر يطقه طقه قوية، يعصي بعينه، العبد يعصي بعينه، يباوع للحرام بعينه، الله يقدر يطفي عينه بنفس اللحظة، يقدر لو ما يقدر، بس ما يطفيها، يخلي عنده ضمير جوه، واحد جامع جوه يأذن، شو مالك؟ شبيك؟ ما تستحي؟ ما تخاف؟ ما كذا، يعلمه السالفة شنو. وإذا كلش كلش يقهره بالكبريات، وقهر عباده بالموت. لا بعد تختلف، راح يقهره بمن؟ يقهره بالموت، قهارية الموت. الإمام علي.